سماحة السيد مدهر القزويني الخطيب المفوض الغني عن التعريف، ما هو رأيكم بإقامة الشعائر الحسينية كاللطمي والتطهيري والضرب السلاسل وغيرها من الشعائر؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. الشعائر الحسينية هي شعائر إلهية، شعائر أقرها الله عز وجل، أقرها رسوله، وجاء أهل البيت سلام الله عليهم ليؤكدوا على استحبابها وعلى أنها الشعائر التي تجعل ثورة كربلاء، تجعل نهضة الإمام الحسين حية باقية في القلوب. أهل البيت سلام الله عليهم ورسول الله جدهم من قبل أكدوا على مأساة أبي عبد الله الحسين، هذه المأساة، هذه الفاجعة التي استأثرت باهتمام الأنبياء الأوصياء، بل وقد أنبأ الله عز وجل بما سيجري على المولى أبي عبد الله الحسين. أنبأ الأنبياء والمرسلين، أخبرهم وعرفهم بهذه الفاجعة. فرسول الله صلى الله عليه وآله كان يبكي على الإمام الحسين. الشعائر الحسينية كلها أقرت من قبل الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله ومن قبل أهل البيت سلام الله عليهم أجمعين، حيث كان أهل البيت سلام الله عليهم يشجعون على إقامة هذه الشعائر، بل ويقيمونها بأنفسهم سلام الله عليهم، حيث كانوا يعقدون مجالس العزاء والمآتم على هذا المولى العظيم سلام الله عليه. فالشعائر الحسينية كلها محبوبة لهم سلام الله عليهم أجمعين، لأنها تكرس الولاء في القلوب، ولأنها في الحقيقة مصداق من مصاديق المودة لهم سلام الله عليهم، حيث قال الله تعالى: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. من مصاديق هذه المودة هي إقامة شعائرهم والبكاء على رزاياهم والتحرق لما جرى عليهم من مآسي وفجائع انقلب الكون بأسره لها سلام الله عليهم أجمعين. حيث نلاحظ أن الإمام الصادق على سبيل المثال كان يدعو للباكين على أبي عبد الله الحسين، وكان يترحم على الباكين وعلى المعزين وعلى الزائرين وعلى من يتحرق لأبي عبد الله الحسين بأي نوع من ممارسة هذه الشعائر الحسينية المباركة. وهناك صيحات نلاحظ أنها تتعالى من هنا وهناك للتشكيك في جواز هذه الشعائر، للتقليل من شأن هذه الشعائر، لتهميش هذه الشعائر، وكلها صيحات استعمارية، صيحات في الحقيقة صادرة من أعداء أهل البيت سلام الله على أهل البيت. وأهل البيت حوربوا منذ اللحظة الأولى، ولا زالت الحرب قائمة من قبل الأعداء بشتى الوسائل بشتى الأساليب، ومنها هذا الأسلوب أنهم يأتون إلى هذه الشعيرة، إلى تلك الشعيرة، ويشككون في حليتها، يشككون في جوازها. وهناك أدلة كثيرة من
الكتاب والسنة بأقسامها الثلاثة، السنة القولية والفعلية والتقريرية أحسنتم من قبل المعصومين، كلها تنص على جواز هذه الشعائر بل على استحبابها ورجحانها. نسأل الله عز وجل أن نكون من السائرين على نهج أبي عبد الله الحسين سلام الله عليه.